على واحد ما انا مخصص بس واحدة. حكينا حب الشعر، سوف نحكي عن حظ عراقي. لا شيء يطفئ جمرة الأشواق إلا إذا جاد الهوى بتلاقي، إلا إذا رأت العيون حبيبها، فالبعد أتقن جيدا إحراقي. وأنا احترقت بلوعتي وقصائدي سالت كدمع سال في الأحداق، لكنها لم تطفئ النار التي سحقت حروف الحب في أعماقي. فلتخبر عني الحبيبة أنني قد ضاع نجم السعد في آفاقي، وإذا بدت عند الوداع حزينة تبكي على طول النوى وفراقي، قولوا لها إن الحبيب متيم واختار بعدا خشية الإملاق، فالحظ يبدو في الصبابة عاثرا. لا تعجبي إن الحبيب عراقي، لا تعجبي إن الحبيب عراقي. شكرا لكم.